السلام عليكم خالتي، HTM Autosphère Tiguan L Pro، شيخ ربي يبارك، متحوف ما شاء الله، كبير بشونطة 22 pouces، حاجة ما شاء الله روعة. ليك تشوف ال calandre l'avant تاعو في الداير، عنده caméra avant ليك ما شاء الله، كاميرا 360 R-Line. عليك ربي يبارك. من الداخل عندك هنا LED d'ambiance تاعو، sièges électriques chauffants، mémoire، هنا قفلة ربي يبارك. شوف متحف هذيك النظافة على الداخل ربي يبارك، تولع ما شاء الله. les sièges تاعو شا بال cuir R-Line متحوفة فيهم ما شاء الله. خاوتي عندك ليك la malle ثاني électrique خاوتي، قفلة ما شاء الله. Tiguan طابيات بسومة خاوتي خرافية عند HTM Autosphère. كونتاكتينا مع ال roue de secours تاعها خاوتي، من la Chine للزبون direct. مرحبا بكم خاوتي، السومة نريقليوكم ومرحبا.